واحد تعجن العجين وتخلط الدنيا هذه وحتى تطحن القهوة ما بقى شيء. كلهم بآلة واحدة. ما شفت البسمزيه اللي عندهم؟ تحفظ 5 أو 6 ساعات. ابغى اسمع من عمي. دقيقة دقيقة، وين بتروح؟ اهدى من كذا. وين بتروح؟ وين يا الحبيب؟ مايك وين؟ خلوه. يلا يلا راح زي اللهب. يلا يا حبيبي يلا. انا ابغى اسمع من عمي. اعطونا قصة. ايه قصة تشغلك واعتقدت كل شيء يا الغاضي.